وهي ذات اولويه من جملتها مثلا هادشي ديال الفيضان. زعما حنا دابا الفيضان سالا، خرجت الشمس البارح واليوم صافي مابقاش مشكل. شنو كاين في الفيضان؟ طبعا الفيضان اول شيء خصنا نشوفوا هذه الحكومه شنو دارت. كانت وعود بانه خاصت واحد الغلاف مالي ولكن هذا الغلاف المالي ماذا يمثل؟ مثلا انا شخصيا درت واحد حساب شويه ديال الارقام شويه ديال هذا وحاولت نمشي ابعد من هذا الشيء، لان كاع في هذا الشيء ديال الفيضان كنسمعوا تم تخصيص 3 المليار ديال الدرهم، هناك الرقم 12 للتعويض. الدور ديال اي فاعل حقوقي هي يوقف على الاختلالات فين كاينه. هذه الاختلالات كاينه في جوج ديال المستويات. كاين المستوى الان الذي تتعامل معه الدوله في التعويضات. مثلا اذا كنتي عندك لاسيورونس، عندك مؤمن، مثلا عندك ضيعه كبيره، اراضي كبيره، عندك لاسيورونس، الدوله كتطلب منك ولا لاسيورونس ديالك كيطلب منك تخرج مفوض قضائي يدير احصاء للخسائر وكتعطيه انت لاسيورونس، ماشي لاسيورونس اللي كتعوضك الدوله. لاسيورونس كتاخذ ديك المعطيات كتعطيها للدوله وكتعوضك على اعتبار الشركه ديال لاسيورونس مساهمين في ذاك الصندوق. اذا التعويض ديالك غيكون وفق الخسائر اللي انت حددتي. المشكل الا كنتي انت فلاح صغير في شي دوار، شكون اللي غيحدد لك الخسائر؟ المقدم. يقدر يجي دوار يقول لك لا انا هاد الدوار ما نضروش، اذا عندك زيرو مشيتي فيها. ولا مثلا يقدر لك نظرا لشنآن معين ولا هذا ويقدر لك خسائرك بداك الشيء اللي بغا هو. اذا هنا كاين ديجا كاين ميز ان في تقدير الخسائر ماشي بنفس الطريقه. واحد غيجيب عون قضائي وغادي يقول لها شنو اللي خسرت وغادي تعوضوا الدوله على الخسائر ديالو، وواحد يوكل امره المقدم هو اللي غادي يقدر الامر. واخا حنا نخليو هذا النقاش. انا مشيت تنشوف الخسائر بشكل بسيط جدا. قلنا هذه المرحله ولا هذه المنطقه ديال الغرب كامله زائد اللوكوس، ما يمكنش نجيو ونقولوا على ان الخسائر ماشي فقط في الديور ولكن في الفلاحه. مثلا المنطقه ديال بجوج ديال الغرب وديال اللوكوس تقريبا واحد 300,000 هكتار ديال الفلاحه مشات. طبعا هي اللي كانت. مشيت تنشوف اشنو هي الفلاحه اللي كاينه تماك وشحال تصرف عليها باش نقدر الخسائر. مثلا في المنطقه ديال الغرب عندنا 150,000 هكتار ديال الشعير والقمح، ترى كل عارف هادشي. التكلفه ديال كل هكتار 12,000 درهم. العائد كل هكتار شحال تيخلي لك؟ اذا خصو يرد لك ديك 12,000 درهم زائد واحد 9,000 درهم. يعني العائد الاجمالي المفقود فهذا 1 مليار و350 مليون، ولكن الخسائر الصافيه البيور في الفلاحه في القمح والشعير 3 مليار و150 الف درهم. ومشيت درت القمح، درت الشمندار، درت قصب السكر، درت الخضره بشكل عام واحد 50,000 هكتار ديال الخضره اللي كتكون في اللوكوس. مشيت للفواكه الحمراء، مشيت للخضرات التصديريه، ومشيت للحمضيات. بشكل عام لقيت على ان الخسائر الصافيه هنا فين غيبان لك الفرق. الخسائر الصافيه هي 15 مليار و500 مليون درهم. 17 مليار عفوا 17 مليار و500 مليون درهم. هذه خسائر. شحال الغلاف المالي ما تذكرش اللي كان ترصد 3 مليار درهم ديال التعويضات اللي كانت كتعطى، ولكن الخسائر 17 مليار درهم. هذا تقييم اولي. ومشيت فقط لبعض الفلاحات بلا ما نمشي للكسيبه، بلا ما نمشي للمجهود اللي دار واحد المرحله حتى لدابا، بلا ما نمشي بزاف ديال الحوايج. هادشي خصنا نهضروا فيه. كيفاش غادي نديروا لهاد 17 مليار الصوم ولا الفطر؟ لان هذا هو المصير ديال الناس. لان المرحله ديال الغرب هادشي مع احتساب على ان الان الناس كتهضر على الفيضان، فالمرحله الغرب ما يمكن نهضروا على التقييم كلي للخسائر الا شهر 7 ولا شهر 6. علاش بان؟ علاش؟ لان دابا باقي الماء. ما ديك الفلاحه اللي كدار ديال شويه ديال البطيخ في مارس ولا في افريل كدير شويه النواره وشويه ديال هي ما يمكنش ديرها في الغرب لان باقي الماء. اذا هذه كامله خسائر خصها تحسب. وعاد نشوفوا الطريقه ديال كيفاش يمكننا نعوضوا باش يمكننا نردوا الغرب كما كان. كيفاش؟ شنو الحلول دابا؟ شنو لا هي قبل من الحلول الاستيماسيون على الاقل ديالي انا ان الغرب باش يعاود يرجع كما كان خصنا بالمجهود الكبير خصنا على الاقل واحد 5 سنين عاد يرجع الغرب بهاد الفيضانات. طبعا لان اولا عندنا قدامنا سنه، واش غنقدروا نتجاوزوا ولا جا العام الجاي نفس الوضع المائي؟ لان خصك واحد المده باش كتحسب وتبداو لي طرافو. مثلا كنهضروا على توسيع القنوات ديال الري، كنهضروا على بزاف ديال الحوايج. واش حنا قادرين نديروا هذا الشيء في هذه المده باش الا جات العام الجاي نفترض ان العام الجاي جات نفس الشتاء اش غادي نديروا عاوتاني؟ واش هذه السنه كافيه لينا حنا باش يمكن لينا نقدروا نقولوا على ان العام الجاي اللي جات الشتاء غتكون الوضعيه مزيانه والناس ما غاديش يضروا؟ بالنسبه للاستثمارات اللي خصها دار في الغرب واللوكوس، كنهضر على الغرب واللوكوس، خصنا على الاقل زياده على هذه الخسائر. خصنا ما بين 2026 حتى 2030 خصنا واحد الاستثمار ديال 6 مليار ديال الدرهم باش يمكن لنا نتجنبوا الخسائر اللي جات الشتاء بشكل كبير جدا بحال هذا الحجم اللي بحال هذا الحجم. ومن 2030 حتى 2040 خصنا نزيدوا استثمار اخر ديال 8 مليار. ومن هنا ل 2050
خصنا واحد نزيدوا من بعد 2040 حتى 2050 واحد العشرات المليار ديال الدرهم، بمعنى المنطقه ديال الغرب واللوكوس خصها على الاقل واحد 24 مليار درهم ديال الاستثمارات باش ترجع للوضع. باش نقدروا نرجعوا بشكل مقاد ونقولوا على ان هذه المنطقه راها قادره ترجع على انها تنتج وتشتغل بشكل كبير جدا. من ضمن النماذج اللي يمكن الاشتغال عليها هذاك الشيء كنا كنهضروا عليه ديال طرق السياره ديال الماء، لي زوتورود دولو. لي زوتورود دولو كان مشروع بدا في 2009 والهدف منه كان هو مثلا معروف الحوض ديال سبو فيه الماء بزاف والماء كيمشي كيطلع في البحر، كنا تقال لي زوتورود دولو باش يولي الماء كيمشي من سبو لمناطق اخرى اللي ما فيهاش الماء باش يمكن تكون عندنا تغطيه ديال الماء بشكل متساوي في المغرب كامل. لكن مع الاسف هذا المشروع بدا نجزنا فقط جزء واحد اللي هو ديال الربط ديال سبو بسميتو ببوركراك، حوض سبو مع بوركراك من اجل الماء ديال الشرب يولي في كازا وفي الرباط، ولكن نسينا المناطق الاخرى. تقريبا المشروع المالي اللي كان في المشروع ككل ديال المغرب على الاقل كان تقريبا غيمشي لواحد 80 حتى 90 مليار درهم. 80 حتى 90 مليار درهم باش يمكننا نقولوا ان التغطيه ديال الماء بشكل مقاد. مثلا نعطي مثال، كون جزنا طريق السيار اللي ما بين واد المخازين وسد دار الخروفه، لان كانت واحد الدار داخل ضمن البرنامج ما كانش سد المخازين يوقع فيه داك الشيء اللي وقع. لو عاوتاني عزيز كون تم الربط بين السد ديال واد المخازين ودار الخروفه ما كانش يوقع شيء. سد صغير طبعا كاين، كان حتى هو داخل ضمن البرنامج. من فوقاش البرنامج هذا؟ هذا البرنامج بدينا فيه في 2009 حنا كنهضروا فيه. لا وتصدت له الاخراج المشروع، كنا كنهضروا على الفلوس ديالو وكنهضروا غادي نوجدوها وغادي نديروه وغادي الدوله طبعا وما داش. وما داش طبعا، لان ديك الساعه قلنا في 2020 21 ولا تنقولوا على ان واد المخازين راه فيه هدر كثير ديال الماء، والطول ديال هذه القناه كان 41 كيلومتر ما بين واد المخازين وسد الخروفه، وكان هذا الشيء كنهضروا على 156% 160% ديال السد المخازين والسد غادي يريب وغادي يدير كان يمشي في هذه القناه. وما كانش يوقع المشكل. كون بنينا هذه القناه ما كناش ما غاديش نتعاود، ما يخرجوا قصراوه من القصر ما يخرج حاجه. وقيس على ذلك مجموعه ديال المناطق. ولكن علاش ما تبناتش هذا؟ شنو المشكل؟ درنا كاس افريقيا ونديروا كاس العالم. هذا هو مشكل الاولويات. هذا هو مشكل الاولويات. ما هي اولوياتنا؟ لان بهذه البنيه التحتيه حتى التنظيم ديال كاس العالم مهدد بهذا الشيء ديال الفيضان، بهذه الازمات المتراكمه اللي كاينه. ما كتعرفش 2030 كيفاش غادي يولي، في حين لان هذا المشروع بدا في 2009 وكان خصو يكمل من 2009 حتى لدابا. علاش انا بغيت نسولك يلاه دار فيه ديال ابو ركراك وليد بغيت طيك في هذه النقطه ونكملوا. مؤخرا قالتها زينب العدوي رئيسه مجلس الحسابات من داخل البرلمان، قالت 78 اتفاقيه تقدم الملك لم ينفذ منها سوى اعتقد 30 و 32. علاش هذه المشاريع ما كتنفذش؟ لان ما كاينش اراده سياسيه للوقوف على الامر بشكل جدي الى ان يتم التنفيذ ديالو. ما نجيش نبقى كنهضر لا غادي ندير طرق السياره غندير ومن بعد ما نديرهمش حتى كتوقع شي كارثه عاد تنقلب كيفاش ندير. مثلا الخسائر الا جينا قارنا ما بين كون درنا هذا اللين ما بين واد المخازن وسد الخروفه ما كناش نتعرفوا 17 مليار درهم اللي ضاعت. هذه 17 مليار درهم مشات ديال 17 مليار درهم هذه ديال الخسائر ديال الخسائر. لا 19 مليار درهم فيها اللوكوس فيها الغرب فيها طبعا هي واد المخازن وجر يعني كون خدمنا بشكل كبير على لان الماء ديال السد ديال الماء ديال سبو ما كانش فقط ماشي فقط ديال واد المخازن، كان واد المخازن الخروفه كان سبو كان غادي يجي لهنا كان غادي يمشي للشرق، كان بزاف ديال هذا لو ريزو كامل كان غادي يتنظم. ديك الساعه واخا غادي يطيح الشتا بزاف كاين هاد الوطورات اللي غادي يقدر يدوز ربما حتى طول مده الجفاف لعبت الدور. واحد اللحظه استأمنا يعني قلنا ما عجيش حتى، ولكن المعروف على ان المنطقه ديالنا كنظن كاع حتى القواعد ديال المناخ سواء ديال شارل زوفاج في 59 اللي دار ولا في 61 معروف انها منطقه معروفه باضطراب ديال التساقطات. ما يمكنش نقول ان غادي تبقى جفاف دائم ولا تساقطات دائمه، ولكن الدور ديالي انا هو انني نوجد البنيه التحتيه. لان حتى كان كاع الجفاف علاش بالضبط صبوا يلاه ركزت كبير على من واد وجدت الماء لبوركراك باش نوجد الماء للرباط وكازا ونسيت المناطق الاخرى. كيفاش؟ انني ركزت وسرعت في المشروع ديال من واد بوركراك من سبو لابوركراك باش نوجد الماء الشرب للرباط والدار البيضاء ونسيت المناطق الاخرى. في حين ان المشروع كان تيهم المغرب كامل، الشرق الجفاف فيه اسوء ورزازات والنواحي اسوء. اذا الدور ديال هاد لي زوتورود ديال الماء هذا هو الدور ديالها، انها على الاقل غيكون عندك توزيع عادل وما غيبقاش الماء يطلع في البحر. بالمناسبه دابا هاد الكارثه ديال حنا كنا كنتشهقوا وتشهينا الشتا وتسنيناها وفي الاخر كيبان الماء كيترمى فابور في البحر دابا. طبعا في حين ان اكبر ضياع هو الماء دابا اللي كيمشي للبحر. كيمشي للبحر فابور. دونك الدور ديال هذا هو هذا هي انك توزع الماء، تعيد توزيع الماء بشكل مقاد في مجموعه ديال المناطق ديال المغرب. وهذا ناتج كذلك حتى على الفاعل السياسي. مثلا ما عندناش مثلا فاش كتجي حكومه معينه كتقدم برنامج ديالها خلال 4 سنوات ما كاينش الفاعل السياسي داخل البرلمان اللي كيتابع هذا العمل. علاش جيتي قلتي لي غندير هذا من هنا 4 سنين شنو درتي شنو ما درتيش تقييم ونوقف على كل حاجه.
لان مفروض على ان في نهايه كل سنه ماليه فاش كيتم اغلاق الحساب كيتم تقديم الحصيله. علاش ما كنوقفش عند هذه الحصيله ونجي نوقف على الحكومه علاش ما درتيش اشنو درتي في لي زوتور دول؟ وي قلنا مشروع غادي يبدا من 2009 وغيستمر حتى 2020 مثلا، اذا خصني في 2010 و11 و12 ديما في هذه المراحل خصني نوقف على علاش ما درتيش، علاش ما نجحتيش هذه، علاش ما نجحتيش في هذه، علاش ما نجحتيش في هذه، يجوا ريكتيفي. صحيح. عموما عزيز قيل الكثير حول تدخل السلطات العموميه في هذه يعني الفيضانات. انت بالنسبه لك يعني كيف شفتي التدخل ديال السلطات العموميه في علاقه بالاجلاء ديال المتضررين، في العلاقه ديال مقارنه بحجم الكارثه واتساع جغرافيتها؟ لا كنظن باللي الوضعيه اللي كانت وكنظن الحكومه تعاملت بالامر بشكل ذكي هي ان فوكاليزات لو ترافاي ديال على القصر وبينت انها نجحات، ولكن من غير القصر شنو دار في المناطق الاخرى؟ الغرب شنو دار في الغرب؟ الور كل الغرب قبل من القصر الناس كتهضر كتقول راه الغرب غارق. راه الاستثمارات اللي مشات في الغرب راه بشكل كبير جدا، راه شي مناطق اللي الشجر ديال الليمون كاع مشى، الشجر ديال عامين 3 سنين حتى 4 سنين كاع تغطى بالماء، يعني مابقاش صالح. مات ان الدوله جات ركزتنا على القصر لان القصر ما فيهاش المشاكل، القصر شنو فيها؟ هز الناس وروح لهم. ولكن المشكل الكبير التدخل اللي كان اشنو درتي في الفلاحه في ديك المنطقه، كيفاش غتعامل؟ لا ولكن ربما كان حمايه الارواح اهم. لا طبعا، ولكن كنهضر على الدوله التدخل الشامل، لان الترحيل راه عمليه صابره غتتم العمليه ديال الترحيل، ولكن شنو درت انا مع الفلاحه؟ شنو درت مع الكسابه؟ قلت لي غدير عزيز بحال دابا نعطيك مثال، انا واحد رجل السلطه واش قايد ولا باشا والله ما عقلت، المهم الناس ديك السيك كيبغيو يدعموا فعل الخير، تيقول لك ايه حنا دابا حبسوا باغيين نقضوا الارواح، انا فيا ما نشد ونعطي، ولكن غتزيدوا لنا خدمه اخرى، كتزيد عليا انت واحد الخدمه اخرى انا ما قادرش كتزيد عليك الخدمه لانك انت باغي تكونسونطري كلشي عندك، الداخليه باغي تشد كلشي عندك، تدوا ديليغي دور المجتمع المدني. لا بمنطق الاولويات اللي هضرت عليه بولي عزيز، مثلا اولويه الكره، اولويه ديال السد، واش ما كيبانلكش اولويه وتنقض الروح؟ انت خدام في الانقاذ ديال الارواح، ولكن حدا الانقاذ ديال الارواح شحال عندك انت الموارد؟ لا المجتمع المدني كان قادر يقوم بهذا الدور. المجتمع المدني مثلا التوزيع ديال الدعم كنتكلف فيه المجتمع المدني بشكل عادي جدا. الدوله دير التدخل دير خدمتها الامني والمجتمع المدني دير خدمته. علاش انا نكونسونطري كل شيء عندي انا؟ الداخليه ركزت كل شيء طبعا كل شيء عندها، باغا تبين ان هي الفاعل الوحيد اللي كاين، وامام هذا الشيء كاع اللي وقع ما يمكنش تكون انت بوحدك هو الفاعل الوحيد والاوحد في هذا الشيء. هذه الجمعيات اللي كاينه في كاع القرى ودابا راه خرجت تظاهرات بحال مثلا البارح في الساكنه ديال الخليشات الدواور، الناس مساكن مجرد بصح خرجوا مسيره لانهم علاش ما وصلهم المساعدات، الناس جايعه، ربما الناس مشات لها رزقها. اذا فين هو هذا النجاح؟ علاش نقول لك انا كلشي تفوكاليزا على الاقصر ونسينا المناطق الاخرى، منطقه الغرب ومنطقه واخا. عزيز نمشيو لمجلس المنافسه، شنو كان اشكال هذا التحرك ديالو الان؟ لا التحرك ديال مجلس المنافسه اولا يجب الاشاره لامرين. الامر الاول هو انه تاخر كثيرا، كان عليه ان يتحرك منذ سنه 2020 21. درنا حلقه انا وياك عزيز درنا بزاف الحلقات. لا هذا الموضوع هذا هنا في هذا الاستوديو عقلتي عليه؟ لا حنا كنا درنا في هذه الحلقه كنا تهمنا المساله ديال مصر، لا درناها هنا باقي عقلها، كانوا درنا ديك 21 مليار وعلاش وداخله ضمن الملفات ديال الفرقه الوطنيه في الشكايه اللي قدمنا تم حفظ الشكايه. هذاك الشيء كان المنطلق ديالو خارج من الموقع بديل انا وياك وما تفاعلوش معاه. كانوا يتفاعلوا ديك الساعه كنا نربحوا بزاف ديال الحوايج. شحال فوتنا بهذا التاخر؟ واخا قبل ما نبدا باخر حاجه تفضل، لان بعض المرات كاين بعض الامور اللي كدار كنهضروا عليها وكتجي الحكومه كدير العكس. تصور دابا انت كتجي كتقول ليه انت راه هادشي غلط، اذا خصها تصحح. مثلا سنه 2013 وهذا كذلك كان بين الامور فاش كنا كنهضروا على الدواء غالي هضرنا عليها نيت هنا في القناه ديال بديل. كنا قلنا على ان بن كيران ديك الساعه فاش تصاوب المرسوم ديال الادويه عطى واحد 10% زايده للمستوردين في الربح، انك كتربح كتحسب الثمن وزادك واحد 10% هكاك من عنده. وقلنا الصناعه الوطنيه غتضرر وغتنوض ازمه. عافاك عزيز باش الجمهور كيعجبني دي طيب مزيان هذه المعطيات كيفاش 10% مثلا الدواء اللي كيتستورد من برا ياك مثلا الدواء تستوردتيه مثلا ب 100 درهم التكلفه ديالو 100 درهم، الا كنتي مستورد ليه بالكيران زادك 10% يعني كتولي عندك 110 درهم زادك 10% في الربح هكاك هو زاد عليك. جات هذه الحكومه دابا كتخرج واحد المرسوم هذه السيمانه كانت هذيك 10% باغا تردها 15%. زيدهم 5% اخرى. حنا تنقول لهم حيدوا ديك 10% هي غتزيد، هي قالت لهم غنزيد 5%. علاش؟ لانهم الان مجموعه ديال اللوبيات ديال الدواء داخلين في الحكومه طبعا هما اللي باغيين يستافدوا. حنا تنقولوا من اجل المنافسه ما بين الصناعه بين قوسين الوطنيه والصناعه اللي كنستوردوا خصنا نقادوا، ولا كان شي دعم نعطيوها للصناعه المحليه. فاذا نمشيو للاتجاه المعاكس وهذيك 10% اللي كان دار بالكيران وكانت خطا ديالو بغاو يردوها على 15%. مع العلم اننا تقريبا كنستوردوا واحد 10.8 مليار ديال الدرهم. 10.8 مليار درهم لمده في السنه اللي كنستوردوا سنه 2014 كنا كنستوردوا 5.6 مليار درهم.
5.6 6 مليار درهم سنه 2014. سنه 2024 استوردنا 10.8 مليار درهم. واش المغاربه تزاد عدد السكان ولا المغاربه مرضوا بزاف؟ حنا ولينا كنستوردوا بزاف، ما بقيناش كنصنعوا، ولا كنقلبوا على الاستيراد حسن. لا واش عنده علاقه بعدد المرضى؟ لا ما عنده، فقط عنده علاقه بالاستهلاك ديال الدواء طلع، لان كاين المغاربه التغطيه كيستهلكوا الدواء الصحيه بزاف. ماشي بزاف، لان شحال معدل الاستهلاك المغربي ديال الدواء؟ تقريبا عنده شي 450 درهم في العام. 450 درهم هادشي اللي كاين. لا ماشي معناها بس كان اللي كيلحق يشري، لا كنهضر اللي كيوصل يشري طبعا، أما راه بزاف مقصي هذوك خارج هذاك كيموت من الرخاء. اذا قلنا هذا كيداو من النقطه وعاد نرجع للاخرى. كيفاش انت كتجيك انت في دماغك تزيد من 10% باغي دوزها ل 15 وانا كنت طالب تحيدها باش يتقادوا الشركات، كنتي مستورد ولا مصدر ولا مصنع محلي، نفس الاجراءات كتطبق عليك. خليني نسولك واحد السؤال عزيز، كون كمل لي هذه النقطه رجاء. انواع الادويه اللي كيستهلكوا المغاربه بزاف، شنو انواع الامراض اكثر؟ الاكثريه ديال لي مالادي كرونيك، كاين في الاول امراض مزمنه. الامراض المزمنه، كاين الطونسيون من بعد منها كيجي السكر وهذا هكذا. السرطان، السكر. السرطان مشكلته هي انه مكلف غالي بزاف. علاش؟ لان ما عندناش الصناعه ديال الادويه الجانسه الامراض ديال السرطان. واش كاين شي عائق موضوعي ولا داير؟ كاين عائق ان الدوله ما باغاش دير سياسه دوائيه في هذا الموضوع. الدوله ما باغياش. ما باغاش. دابا كاين الدواء 2 مليون 3 برا فابور، هنا كيدير 2 مليون 3. راه هي لما نهضروا في هذه الارقام شحال هذه هنايا واكثر من ذلك. ان بعض المرات كتجي حتى الدوله، كتجي مثلا شركه معينه كتجي مثلا كتلقى شركه معينه ولا دواء معين باش كتعرف التلاعبات اللي كدار. كتجي شركه معينه كتقول لك انا عندي واحد الدواء استوردوه مثلا. كتلقى بعض الادويه اللي كتقول زعما شنو المعنى ديالو. فاش كتلقى مثلا لي لوكزاتين دواء مثلا في فرنسا كيدير 226 درهم وهنا كيدير 2206 درهم. فرنسا شحال كيدير؟ 226 وهنا 2206 درهم. علاش كيصنعوا في فرنسا ولا كيفاش؟ فين كيتصاوبوا؟ كيتصاوب في فرنسا، ولكن قادر يتصاوب هنا، قادر الامبورتي بثمن اقل من هذا الشيء. مثلا 40000 ريال ديال وكتلقى نفس الشركه اللي كتبيعوا في فرنسا هي اللي كتبيعوا هنا، نفس الشركه اللي كتبيعوا في فرنسا ب 226 كتبيعوا لك هنا ب 2206. واش كاينه في شي منتوج وطني باش ما هادشي باش لا، ولكن انا مثلا فاش انت كتبيعوا في فرنسا ب 200 انا نبيعوا لي 226، علاش انا نبيعوا ب 2206؟ اجراء هذا. مثلا دواء اخر مافار كتبيعوا الهيو هنا في فرنسا كتبيعوا ب 1109 درهم وهنا كتبيعوا لك ب 6958 درهم. 500000 ريال زايده، 5000 درهم زايده. عاوتاني حنا عندنا الفلوس، انا لاباس عليه. لافاستان مثلا كيتباع هنا لا ولكن نزيد واحد المعلومه مزيان باش الجمهور الكريم تبان له الخطوره. قارنها بالسميك. لا هذا اللي كيشري 1000 درهم في فرنسا عنده 600 مليون. انا حسبتها بطريقه اخرى، لقيت ان المغربي والفرنسي باش يوصلوا لنفس العلبه ديال الادويه، المغربي خصو يدير مجهود 40 مره اكثر خدمه ولا تماره ولا المهم عندك مجهود 40 مره اكثر من الفرنسي باش تلحق نفس العلبه الدواء. ويلي بل اكثر من ذلك. قتلوكوس اكثر من ذلك. كتلقى شركه معينه كتستورد شي دواء كتديكلاريه في الديوانه بثمن وكتبيعوا لك بثمن اخر. كتديكلاريه بثمن في الديوانه في الديوان وفي المارشي كتبيعوا لك بثمن اخر. نشوف لك شي امثله. صافي كان ياخذ لك الوقت بلا ما لا جينا شحال هذه ما. وكتلقى مثلا فاش كنجيو كنهضروا على الدواء كتجي كتقول لهم زعما هاد الارباح وهذا الشيء زعما علاش ما بغيناش نقادوا شويه الارباح. ولا مثلا بالنسبه لك كنهضروا قبيله على هذا الشيء ديال الماء والاستثمارات وهذا واخا دواء كنديكلاريه انا في الديوانه تنقول لهم هذا الدواء كان باش نخلص عليه داك لي زامبو داك العشار وهذا تنقول لهم الثمن ديالو 14123 درهم. اذا فاش نخلص 10% ولا هذا كتجيك 142 درهم يتباس. الوغ في السوق كيتباع ب 43690 درهم. واش دابا الديوانه ما عرفاش هذا الثمن اللي كنديكلاري ليه عارفه؟ وعلاش ما كنديرش هذه المقارنه؟ انا غنجي عندك كنقول لك انا هذا السيلو كيدير 10 دراهم وانت كتخرج للمارشي كتلقى كيدير 50 درهم. ولا مثلا دواء كيديكلارا ب 9839 درهم في الديوانه وفي المارشي كيدير 24000 درهم 123. شحال الفرق؟ وحسبها 9000 درهم باش كيديكلارا كيتباع ب 24000 درهم تقريبا شي مليون وشي حاجه. ديال الفرق. علاش؟ ويلي حتى شفاطوس فاش كتجي كتجمع مثلا هذا كاع اللي ساهل دواء ديال لي سيتريكس كيديكلارا ب 19 درهم في الديوانه وكيتباع في لا فارماسي ب 126 درهم.
وانا كنصوم وانا ما كنصومش. اذا هاد الارباح، المواضيع دابا شوف دابا بصح دابا شوف الحوجه اللي كتقيس الناس ومصالح الناس، وحنا جالسين كنناقشوا هاد الارباح هي اللي كنهضروا عليها فاش نقولوا انها ارباح غير قانونيه. فاش كتهضر على الارباح الغير قانونيه، هذه هي الارباح الغير قانونيه. يعني مثلا كتقول كون جينا نطبقوا ان الشركه باش كتستورد ولا بلي نور مثلا بهذا 100 تباع ب 100 ونقادوا الامور، كنلقاو بعض الشركات مثلا المفار كتربح خارج الربح ديالها القانوني. شركه ديال الدواء فرنسيه، شركه فرنسيه كتربح خارج القانون. دابا في المغرب خارج القانون كتربح 46 مليون و187 الف و947 درهم. قولها بالسنتيم باش كاين شي ناس ما. انا تنقول لك حيدنا الباقي ديال 46 مليون درهم، خلينا على 46 مليون 4 المليار خارج القانون. دابا شركه فرنسيه كتجي لعند المغاربه وكتدي واحد 4 المليار على فابور خارج القانون، من حقها ربحات وسالات. هذه غا تشفى سميها كما بغيتي. ومساعده من الدوله ما كديرش خدمتها. من بعد منها كتجي شركه فرنسيه اخرى صانوفي. شحال كتدي هذه ثاني؟ كتدي 39 مليون درهم، 3 المليار خارج ربحات وباعت وشرات. واحد 3 4 المليار كديها غاله حيت الدوله ما دايره شغلها وانت هابط. من بعد منها كتجي شركه مغربيه سوطيمه كدي واحد 38 مليون. ديما انا سوطيمات لا في المغرب شركه مغربيه 38 مليون درهم خارج القانون. لا ولكن الدراسه ديال من عاوتاني هذه دراسات دارت اون فونكسيون كتحسب هذا الشيء الهواء ديال الربح. مو باش داك الشيء صعيب فاش تنقول لك نمشيو ندعيونا كيجي عاد اكثر منكم يمشيو يدعيونا واش كيجي عاد اكثر منكم. لا نيش تقريبا من ملي بدينا هذه الحلقات شحال ديال الارقام عطينا عمر شي رقم اخر شوال نيش مصيبه بحال هذه. من بعد كتجي شركه سويسريه روش كدي 29 مليون درهم. حسب شحال ديال الفلوس. من بعد منها كتجي شركه سويسريه اخرى نوفارتيس كدي 23 مليون درهم. من بعد منها كتجي شركه امريكيه كدي 21 مليون درهم. ها الغرب تقعد. موراها كتجي فايزر امريكانيه كدي 15 مليون درهم. هذيك الخسائر الغرب اللي قلتي يقول خاصو هو جمع هذوك الملايير كامل. ها الغرب تقعد ما عندهاش مشكله. ولكن شكون يقدر يجمع هادشي؟ الدوله. هذه مسؤوليه الدوله. هذوك هما الدوله. هادو فلوس ديال المغاربه. كاين اللوبيات ديال الدواء. الصفقه ديال فين وصل النقاش ديال صفقه وزير التعليم ولا شنو ديك الصفقه الادويه؟ ما كاينش تحرك.